اوكي اليوم انا متفق ان مقطعنا غريب شوي، يتكلم عن الويفز او الامواج حقت البحر او كيف انها تزعج البشر او تزعج الناس اللي موجودين على الشاطئ. اوكي اتمنى انكم فهمتوا واضح الفيديو اللي قدامكم من ايش اللي قاعد اتكلم عنه. ما نبي نطول المقطع، اشتركوا القناه فعل جرس التنبيهات، برضو سناب شات تقدر تبحث في سناب شات في محرك البحث في سناب شات تقدر سناب شات. اوكي ما علينا من هذا كله، زبده اكتب دستور بالعربي يطلع لك على طول. انا اشترك في قناتي في سناب شات او اشترك في حسابي في سناب شات. زبده خلونا نتجه على المقطع. اوكي بسم الله الرحمن الرحيم. هذا اول مقطع. واو شوفوا كيف هربوا شوفوا كيف والله ما توقعت يسوي الموج زي كذا، يعني ما توقعت. طبعا في فصول في الصيف او في موسم يستنسون حقين الدراجات او حقين هذه شو هذا السطح اللي يحطونه في المويه عشان يتزلجون فيه، ما ادري وش اسمه بالضبط. اوكي. هذا تسونامي، والله تسونامي، والله تسونامي هذا، والله تسونامي. اوتش شفت شلون قوته. اوكي وش السالفة؟ وش السالفة؟ اتوقع بيخترق الحاجز هذا صح؟ وصل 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 شوفوا كلهم رجال. والله فله، والله فله يا جماعة، والله والله فله شوف راه الدباب والله فله. بس بعض الاحيان تسبب كوارث ترى في البيئة، يعني الفيضانات هذا اسبابها يعني. اوكي. لا يمكن يموتون، بيطير. بيدفهم المويه للحجر والحجر بيذبحهم اتوقع، او بيسوي فيهم شيء زبده، ما راح يخليهم كذا. اوكي شارع جنبه. شوفوا قوة الموج. كويس ما دفتها كويس. يقول لها ريلاكس، هدي من وضعك لانها جدا خايفة. مالومها مالومة والله مرة مالومها. اوكي. اوش. واو هذا منظر حلو صراحة، هذا ما أدى أحد. لا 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 الحين بيأدي، الحين بيأدي، الحين بيأدي. أنا مسوري أنا سوري أنا سوري، الحين بيأدي. واو وصل عندهم، شوف كيف شوف كيف. أتوقع هذا تسونامي بعد صح؟ هذا يصير في اندونيسيا أغلب شيء أو في الفلبين. شوف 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 الناس تتنحش. واو. طبعا هذه الكوارث تسبب ازمات في البلاد، تسبب ازمات مره كبيره مره كبيره. يعني صراحه اخاف اسكن قدام البحر في مدينه زي كذا، مره اخاف. اوكي هذا ما ادري وش ميت هذا ولا مريض ولا ايش. ايش سالفته؟ غريبه، ليش طار؟ ليش جالس في البحر كذا؟ خطر خطر مره. اتوقع انه مغمى عليه اتوقع. غريبه. غرقوا والله غرقوا، شوف كيف. طبعا صعب انك تسوي زي كذا زيهم بالضبط، لانه يمكن يدفك على حجر والحجر يكون حافه حاده او شيء خطر عليك. شوف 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 مقطع مضحك، لكن برضو اذا صار شيء اكبر من كذا ترى مره خطر. او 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 او, أو. والله فله يا جماعه، جماعه جدول، هذا جدول. بس ما نبغى يصير، ما ابغى يصير قدامي. جدول بس ما ابغى يصير قدامي، احس انه بيحطم الدنيا قدامي. واو. واو. اوكي هذا الموج كأنه كبير صح ولا انا غلطان؟ ووو شوف طلع فوق، طلع فوق الجسر، تخيلوا. شوف الجسر شلون ارتفاع طلعوا فيه. بس حلو بس حلو والله حلو. اوكي. شو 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 شو.
اوكي. لا انا اخاف دائما من الحجر، اخاف دائما، اخاف لانه بيدفها. ان شاء الله ان شاء الله ما يسوي لي شيء، ان شاء الله الموج ما يحركهم. قلت لكم شوفوا طاحوا والله غلط، والله غلط اللي قاعد يصير. ان شاء الله ما يصير لهم شيء. اوتش اوتش، ان شاء الله ما يصير لهم شيء. يهربون شوف كيف. اوكي ما صار شيء مره واضح، الا والله صار يوم قرب عند الكاميرا لاحظته. هذا مقطع معاد، لكن بس مو هو نفس المعاد، هذا اقوى منه. عاصفه هذه، هذا مو بس موج، هذه عاصفه. شوف لاحظوا بدا يقرب المويه، بدوا يمشون خلاص. واو الطفل يبكي. الطفل يبكي، ما لومه والله ما لومه، انا يمكن ابكي بهذه المواقف صراحه. اوه قبل شوي قاعد اقول لكم، الحجر. كويس انه ما صار لهم شيء، ترى بعض الاحيان تجي خطر، يعني خطره مره خطره. هذه سفينه اتوقع بتتسبح مويه، شفت مقاطع كثير لهذه زي هذا النمط يعني. اوكي طبعا للي ما يدري، هذه السفن الكبيره تقريبا تقعد بالشهور في المويه، بالشهور. آه. يعني اكيد في الشهور هذه بيمر عليهم يوم زفت عاصفه فيه، فهمتوا؟ مرت بسلام الحمد لله. واو شوفوا كيف يتنثرون. والله شيء مضحك، لكن لا يصير لك، لا يحوشك، انتبه. انا لو بدال ايش بسوي؟ ودي اغطس داخل كذا، يعني الموت جايني انا اغطس فيه عشان ما يصير لي شيء. والله شوف على طول قلتها نفسها، هذا بيسويها. اغطس على طول رحله، لا يعني لا تخاف، بس برضو خطر. وشوف اللون مره حلو، لون المويه ازرق بس مخيف. البحر غدار، انتبهوا منه. السفينه هناك شوفوها، ما ادري ايش موقفها، لان الموج راح يمر عليها اكيد. هذاك ضال يسبح، رايق للجو، الجو رايق له ما عليك. وفي سفينه هناك باخره كبيره مره. واو. اوش، ايش هذا؟ هذا وش سد الصين هذا ولا ايش؟ اتوقع هذا سد، بس ما صار سد الحين، خلاص ما صار سد. لا والله مو سد، هذا زي الجسر حق الناس اللي يصيدون سمك او اللي يطالعون، يعني يبغون مناظر حلوه، اتوقع انا. اوكي ولو تلاحظون ايش فيها كذا قريبه من الحجر. هذه الامواج كلها اتوقع صارت من السفينه نفسها. السبب الامواج هي الرياح وحركه السفن اللي داخلها، هي اللي تسبب الامواج ترى. اوكي شوف هذاك اللي يتزلج هناك، في واحد يتزلج هناك بس الظاهر كلها، الظاهر اكلها. هذه سفينة صح؟ لا مو سفينة. واو هذا كنا سيلان امطار، سيلان، والله سيلان. غريب. الله يعني ان شاء الله ما يصير لهم شيء يا رب، ان شاء الله ما صار لهم شيء.
اوكي هذا اخر مقطع موجود لنا. بسم الله ان شاء الله ما يكون صادم يعني، يا رب ان شاء الله. واو شوفوا في واحد هناك اكلها مسكين، شوفوا قاعد يركض. يا والله يعينه يا رب. اوكي يا جماعه خلص المقطع هذا اليوم، اتمنى المقطع عجبكم، شطحنا شوي اليوم شطحه حلوه، اتمنى المقطع عجبكم، اللايك لكم النظره وانشروا هذا المقطع في كل مكان، اشترك في قناتي قناه اكس 71 لان يوميا انزل مقطع في هذه القناه الساعه 1:30 الظهر. حبيبكم احبك تصمم قناه اكس 71، نشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم.